سيادنا السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتكلموا على الاجراءات الاداريه اللي خاصك دير باش تبيع العقار ديالك في المغرب. البيع ديال العقار في المغرب هو عمليه اللي كتتطلب واحد السلسله من الخطوات الاداريه باش تضمن النقل ديال الملكيه القانونيه، سواء كنتي باغي تبيع شقه او فيلا او دار او اي حاجه اللي عندها علاقه بالعقار. فخصك اخي اختي الكريمه من الضروري تفهم الخطوات اللي خاصك دير باش البيع ديال العقار ديالك يكون مريقل وتدوز الامور ديال البيع بسلام. في هذا الفيديو غادي نشرح لك او نرشدك الاجراءات الاداريه الرئيسيه اللي خاصك تتابعها باش تبيع العقار ديالك. اول حاجه اللي خاصك دير باش تبيع العقار هو التجهيز ديال الورقات او الوثائق الاساسيه للعقار ديالك. بالنسبه للوثائق الاساسيه لبيع عقار كتشمل العنوان ديال الملكيه والبلان او الخريطه ديال القطعه الارضيه والشهاده ديال التطابق واي وثيقه اخرى ذات صله بهذا الشيء. بالنسبه لشهاده التطابق سيادنا كيمكن لك تلقاها عند الوكاله الوطنيه للحفظ العقاري والتخطيط العقاري. والاشاره بالنسبه لهذه الشهاده راها مهمه وكتحسم في اثبات القانونيه ديال العقار ديالك. ثاني حاجه اخي اختي الكريمه هو انه خصك تقدر السعر او الثمن ديال العقار ديالك، اي خصك تحدد واحد الثمن اللي غادي تبيع به العقار ديالك ويكون ريزونابل بطبيعه الحال، ماشي مثلا شقه كتواجد في السكن الاقتصادي والثمن ديالها معروف في السوق اللي هو مثلا 25 مليون وتجي اخي اختي الكريمه وتطلبي فيها 40 مليون او تطلب فيها 40 مليون او اكثر، فبطبيعه الحال عمرها ما غادي تباع لك، لحقاش الثمن اللي طالب هو خيالي وما كاينش في السوق. اذا من المهم تحدد الثمن ديال العقار ديالك ويكون ثمن معقول. وكاين بزاف ديال الحوايج اللي تقد تلتجئ ليها باش تحدد الثمن اللي غادي تبيع به العقار ديالك، بحال المواقع المختصه في بيع العقارات في المغرب، مثلا مبواب او افيتو او اي موقع اللي كينشروا فيه العقارات في المغرب. من بعد الدخول ديالك لهاد المواقع والبحث على العقار اللي غادي تبيعو، هنا كتقارن الاثمنه ديال العقارات اللي مهتم بها انت. وحاجه ضروريه هو انك تختار المدينه اللي فيها العقار ديالك اللي باغي تبيعو. علاش؟ باش الثمن اللي باغي تبيع به غادي تلقاه في هذوك الاعلانات ديال العقار اللي كاينين في المواقع المختصه في بيع العقارات. نشرح لك اكثر. مثلا عندك شقه باغي تبيعها في الدار البيضاء، اش خاصك دير باش تبيعها بسرعه وفي اقرب وقت؟ اولا كتدخل للمواقع المعروفه ديال العقار كما قلت لكم بحال افيتو او مبواب. من بعد كتحدد العقار اللي باغي تبيعو ان شاء الله او اللي باغي تحطو للبيع. كتشوف الاثمنه اللي كاينه في السوق في المدينه اللي انت باغي تبيع فيها العقار ديالك. من بعد كتحاول تقارن او تكومباري الاثمنه اللي كاينين في الموقع اللي دخلتي ليه. مثلا دخلنا ودرنا الشقق بمدينه الدار البيضاء، من بعد درنا الحي اللي باغيين نشريو فيه. من بعد كنحاولوا نشوفوا الاثمنه ديال الشقق اللي مقاربين مع بعضهم في الثمن. علاش؟ لحقاش هذاك الثمن اللي كتلقاه متقارب هو الثمن ديال بيع الشقق او العقارات في ذاك الحي. اذا بهذاك الثمن غادي تبيع اخي اختي الكريمه. ما كانش عندك مع وسائل التواصل او المواقع ديال بيع العقارات بالمغرب، يمكن لك تشوف شي وكاله عقاريه او سمسار. والدور ديال السمسار في بيع العقار هو دور مهم، ولكن خاص يكون السمسار او بعباره اخرى الوكاله العقاريه او الوكيل العقاري اللي غتحط عنده او عندها العقار ديالك تكون او يكون معقول وما عندوش سمعه خايبه، حيت كاين شي سماسريه اللي الله يهديهم الكذوب كيعطيوه صليه وللاسف كطيح السمعه ديالهم. وهنا كنتكلموا غير على البعض ماشي الكل، ما علينا. كيف ما قلت لكم السمسار كيمكن ليه يلقى لك الشاري بسرعه بحكم التجربه ديالو والطلبات اللي كيكونوا عنده. اي كيكون الكليان ديجا موصيه باش يشوف ليه شي بارطمان او دار او فيلا او اي حاجه اللي عندها متعلقه بالعقار. لقيتي الشاري او السمسار لقى لك الشاري، هنا كندوزو للمرحله ديال البيع ديال العقار ديالك. شنو كيدار في هذه الساعه؟ يا اما كيكون البيع غيتم عبر عقد بيع نهائي كونطرا دونت ديفينيتيف، يعني غتمشي انت والسيد او السيده اللي غتشري العقار ديالك عند النوطير او الموثق مع السمسار اللي جاب لك الشاري. ونفضل تمشي عند الموثق اللي يكون متمكن وعنده تجربه كبيره. اما الا كنتي انت اللي نشرتي الاعلان ديال العقار ديالك بلا سمسار فالله يسخر، كتمشي انت والسيد اللي غيشري من عندك او السيده اللي غتشري من عندك العقار. اذا كيف قلت لكم اما كيكون البيع يتم عبر عقد نهائي او عن طريق اتفاق وعد بالبيع، اي كومبرومي دو فونت. الوعد بالبيع كيدار للناس اللي غيشريو شي عقار بالكريدي، او كيكون هذا الوعد بين الشاري والبائع باش مثلا الشاري يوجد الفلوس او شيء من هذا القبيل
واحد الوقت، وهذا الوعد بالبيع كيتم عبر واحد الاتفاق بينك وبين الشاري عند الموثق اللي كيتم فيه تحديد الشروط ديال البيع، فحال مثلا الثمن ديال العقار وشروط الدفع والمده اللي كتحددها وكتفق مع الشاري، سواء كانت العمليه غتكون بعقد بيع نهائي او عن طريق البنك. بالنسبه للوعد بالبيع كدار فيه واحد المده كيف قلت لكم اللي كيتفقوا عليها او كتفقوا عليها انت والشاري، واللي كتحدد مثلا في شهر او شهرين او المده اللي مسلكاك انت والشاري او البائع. ومن بعد ما كدوز المده اللي تحددات ديال الوعد بالبيع كدوز المرحله ديال اتمام البيع، واللي هي اخر خطوه او مرحله اللي كيكون فيها التوقيع على العقد ديال البيع النهائي، يعني الكونطرا دو فونت ديفينيتيف، واللي كتم عند الموثق بحضور الشاري والبائع. وهنا النوطير كيمكن ليه يتكلف ليك بالاجراءات المتبقيه باش تكمل العمليه ديال البيع، بحال مثلا يتكلف لك باداء المستحقات اللي باقا على الشقه او العقار اللي مازال على حسابك. هنا كنتكلموا على البائع كما قلت لكم، بحال الا مثلا عندك شي حاجه ما مخلصاش بحال الضريبه النظافه او اي حاجه. وبالنسبه للشاري كيتم نقل الملكيه ديال البائع للشاري عن طريق الموثق، وكذلك بالنسبه للنوطير كيقوم بتسجيل وتحفيظ العقار ديالك اللي شريتيه كيف ما كان هذا العقار. بمجرد انتهاء جميع الاجراءات الاداريه والسداد ديال المبالغ المستحقه سواء من طرف البائع او الشاري، هنا كيمكن للشاري يتسلم السويرتات ديال العقار ديالو من عند البائع ومبروك عليك وعليه. في الختام سيادنا او خلاصه القول، العقارات في المغرب كتضمن واحد المجموعه ديال الخطوات الاداريه الاساسيه باش تضمن القانونيه ديال الصفقه او لافير. الامور كنظن واضحه وبسيطه، ما عليك غير تجمع ورقاتك او الوثائق الضروريه قبل ما تحط العقار ديالك للبيع، وتحدد الثمن ديال العقار ديالك بالطريقه اللي شرحت لك، وها العقار ديالك كتبيعه وانت مرتاح. نتمنى سيادنا تكونوا فهمتوا كيفاش كدوز الاجراءات ديال البيع ديال العقارات في بلادنا المغرب. من طقطق حتى السلام عليكم. ما تنساش تشترك في القناه وتبارطاجي الفيديو باش يوصل لكل واحد مهتم بهذا الشيء وباغي يعرف كل ما يخص العقار في المغرب. وإلا عجبك الفيديو دير جيم، وشكرا لكم سيادنا. كان معكم سهيج شليخه مختص في مجال العقار بمدينه قنيطره. السلام عليكم.